السلام عليكم خوتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع الصحيحه؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا بصحة جيده، ونتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو تكونوا بخير وعلى خير نتوما وليداتكم ومعز عليكم والعائلة ديالكم، وعواشر مبروكه ورمضان مبارك سعيد. راشد يلا فاق من النعاس. ايوا دابا غنمشيو نخرجوا البهيمات يرعاو كيف ما تشوفوا معنا ان شاء الله. ايوا خليكم معنا ان شاء الله، حنا دابا نخرجوا المعزات. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير لاباس عليكم؟ هانين؟ صحتكم مزيانه؟ وليدات العائلة كلشي بخير؟ الحمد لله والشكر لله. تحياتي لكم ونتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو على خير وبخير. نتمنى منكم تدعمونا وتخلونا لايكات، الله يسهل عليكم وخليكم معنا. حنا نخرجوا البهيمات زين. هو دابا خوتي غادي نمشيو، خوتي المشاهدين غنمشيو نخرجوا المعيزات يمشيو يرعاو. ايوا راه باقا الشمس حار. ايوا شكرا لكم خارج المغرب وداخل المغرب، وتحياتي للجميع. هانتوما معنا ان شاء الله. سير جيب الوتاد راهم داخل، انا غنحبس لك عيني مع شماله ولا تحرقني مع شماله، طايحة ليا فيها شي حاجة. جدي ما بغاش يفيق مسكينه. هذاك جدي ما بغاش. قالك سميه داك، قالك سميه مرزوق. زوينة مرزوق. زوينة مرزوق. مرزاق. وحده قالك سميه داك مبروك، كاين اللي قالك سميه خربوش. يلا سير جيب الحبيل. وهاد الخانز اش نسميو هذا. المهم اخوتي المشاهدين، هذاك الجدي اللي زاد قلنا لكم في التعاليق قولوا لينا شنو غنسميوه، قلتوا لينا سميوه مرزوق، حنا غنسميوه مرزوق. زاد مع رمضان وزاد مع الرزق ومع الخير، ايوا غنسميوه مرزوق ان شاء الله. ايوا انتم معنا ان شاء الله وشكرا لكم. بهاد العين مع شمال ولا الدار راني راشد دوك غيجيب الوتاد باش نمشيو نديو مرعى. غنقرب لكم مرزوق. ها هو الزين يا نوضي، الناس راه مسمعوك. ها مرزوق مرزاق راه هو فينا هو ناعس. شفتوه اخواتاتي ناعس مسكين مع الرقا حليب وراقد. هاي ميمتو، ميمتو ندخل. انا ندير الجوج هادو، سمعتي؟ حل عليا خا ندير الجوج. او دي بالجوج ترى يلا باش دي بواحد، دي بواحد حيت كتاب بوحدي انا. ندير بجوج. يلا سير يلا. يلا زيد. يلا خرج خرج. طلي زيد. جر ما جر جر. معاك سنو شوية. تصحت لي فين غادي؟ زيد. يلا بشوية خرج بشوية باش يتبعوك. زيد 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 زيد. تسحت فين غادا؟ هي باغا تخرج معاهم، باقا تما وحلنا ليه القلب. دار شوف فران. ها انتم الفلاحة الاخوان كي دايرة، تبارك الله، ها تبارك الله يا رب، خيرات مولانا مع هاد الحال سخون، الله يلا خيرات سيدي ربي تبارك الله. باقي ما ناضش النوار، باقي ما ناضش النوار وهذاك كلكا. نشوفونا، تعال نشوفونا شوية. شو الزرع، شوف تبارك الله. هذا اخوان هذا الزرع هذا، شوفوا هذا اللي عنده قلاش ديال البهيم يحاول ياكلو ملي يكون باقي، يلاه ينوض ياكلو بالبهيم ولا يحشو. انتم شنو كيوقع ليه؟ اخمج داك اللي كيرقد هان هان شفتوه، يعني كيخسر. خلي خلي راه خير ربي هذا. زرع مولاي، زرع مولاي هذا راه حمار. هاك عاوتاني البلاد الخوتي كتكون قريبه لك ديال مولاها جارتك. ايوا راه ضروري فلطوا البهيم، اش غدير؟ شوف يا رب الله على جو كي دايرو. العروبية راه زوينة، خاصها الفلوس. شوف بيتك يا عزيزه. ايوا شنو غندير؟ ايوا اخوتي المشاهدين، حنا دابا طولنا البهيمات، ها هما رشيد. احنا دابا طولنا البهيمات كملناهم، دابا غتمشي تعمر البوطه كلهم طولوا، وغادي نمشي نضربني البوطه بواحد 1002 دراهم على الصباح. على الصباح. ايوا اش غدير؟ ايوا ماشي مشكل، الله يجعل على الصحة والسلامة. وتحياتي لكم، والله يخليكم لينا اخوتي العزاز، الله يتقبل منا ومنكم الصيام ان شاء الله يا ربي. وهذا هو الفيديو ديالنا، وخليكم معنا ان شاء الله في شو كانون عندي، شو شطبت الصباح كي رديت هاد البلاصة. الليلة عندي الحريرة هنا فين؟ في الكانون. ايه رشيد حطب ليا خوتي العزاز، ها انتم، ها انتم خواتاتي، رشيد جاب ليا الحطب. راه خاصك تجيب ليا سرق شو على الحمار يكون كبير باش نبقى نطيب عليه على الحطب. باش هو يجبن. شو الفران، والله الفران تيخبز رشيد، ما صدتش ليا الحطب. يلا صاوبتو وبقى بارك هنا. ولا تاع الحمار لا الاحتيال عندك الزهر بعدا تسمط عليك تشك منه. شوفوا قالت لك ديها البردعه، نديرها الشوارك ندي فيه البوطه نمشي هاني تاع القيديه. قالت لك دي البردعه وحطها قدامك، تلا اثر الحمار من هنايا اللوح البوطه بواحد 7 متر ولا 8 ولا زعما حتى دابا لا ديتيها في الشواري خاصك دير مع عرام تاع الحجر عادي عادي. لا غادي ندي مع برميل تاع الماء ديال 30 لتر، نجيبو تا هو عامر او نستافد الماء وبوطه. يلا سير غاز وماء. يعطيك الصحة. يلا دابا البوطه الكبيرة غنديرها في الشواري ونعادل مع برميل تاع. تعال وليدي تعال، وغادي نجيب معايا برميل ديال وليدي مسكين راه. تعال وليدي تعال، المهم تكزيد. شكون اللي دوا معاه؟ شكون اللي ضربك؟ شكون اللي دوا معاك؟ شكون؟ شو تش باغي يهرب. انت نجيب واحد. عشوية عشوية. وصافي وقلت ديها البوطات وعادل بحجرات وصافي. قد تمحن في راسك علي. هز يلا. هادو كاملين غادي دير هاد الصغيرة ديال ديدا. صافي دير معاها جوج حجرات اخرين وحيد. غنمحن في راسي بالماء، نجيب الماء. كاين في راسي بالماء علاش؟ يلا نجيب لا ما لا والو، الماء كاين الحمد لله. راشد بعدا راه ما مرمضنش. بنادم راه شوفوا الاخوة، رمضان الصراحة رمضان كيعجبني انا بزاف. ناضي احسن نهار دوزته في حياتي هو ديال اليابس. يلا سير. شوف غادي نمشيو نعمرو البوطه. الضحك انا مبقيتش نقدر نضحك. ضحكتي ولات واتيه عيني. ولات واتيه؟ عتلو عيط نشوف لك عي راه كتعدي راه جبتها يامس. سير غنشد لك الحمار. شدي الحمار، شدي الحمار نجيبها العتلو. ونمجلخ ونمجلخ ونمخنن. شي تعمر البوطه، شي تعمر البوطه. شو دادا فرات باش مع الدجاج. شو عندها واحد الدجاجة دايرة لها السكر. يلا زيد رشيد خلاص، درنا 3 سوايع في الهزال البوطه. حمار قيلش قيلش، حمار قالك لا دار الودني بحالك، عارفي راه شاف شي حاجة خايبة. الحمار اللي قلت له دار الودني عارفي باغي يعض. لا لا دار لي مهك. لا دار لي مهك عارفي غادي يضيخ لك باش يرد حق ولا غادي يعضك. الا لبد وديناتي بحالك دار لي مكايا، عرفوا الحماره شاف شي حاجة ما يجيش تلي. يلا يلا سير الله يعاونك. بسم الله. ما جبتيش ديك la monnette. اشنو؟ السيرو ديال البوطه. لا سير جيبي، سير معاك البويب جيبي. جبتي الحمار خمسة نجيب. يلا تلاح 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 تلاح، هذاك يطيح بك الحمار. يلا هو رشيد دابا غادي يمشي درك هيا. لا حول. تا سير مالك ترزمتي راك باقي صغير. سير يلا الله يعاونك. يلا خليكم معنا تنجي الله يعاونكم. لا لا تجي صافي، الفيديو غادي يجي طويل. اقول له بسلامه. يلا بسلامه عليكم الاخوة، الله يعاونكم. انا غادي لحالو نسروا على 15. يلا سير الله يعاونك. يلا رشيد غادي. ناري شو وليدي، اش قلتي؟ ابوا